الله يرضى عنكم، ركزوا لي على العود، والله العظيم عبك بالسعوديه. ما ننام الا نبخه على المبرده وعطره كلش فواح، والله العظيم عن تجربه. نستلة دبي مو للاكل، علي كيكي سواها لكم معطر، وعشاق التفاحتين سويت لكم عطر تفاحتين، والبابا روتي تحبوه مو سويته بالمعطر. جرب العطور وين تلقوها؟ يم فيكو كفالي، عطور ما مطروقه بتاريخ البشريه، بس يم هاي الشركه. العطر ثباتيه وبفوحان مو طبيعي، على المبرده، على السبلت، بداخل الغرف، بالسياره، راح اونسكم بالريحه. العطور اللي ما يشيلها عقلكم راح تلقوها يم فيكو كفالي. وبيش راح ابيعها؟ لا ب6 ولا ب7 ولا ب8، دي تعالي وجلده، راح ابيع سعر القطعه ب5000 دينار. والبخاخ الحجم الكبير كذلك سعر القطعه ب5000 دينار. واللي يريد جمله يوصل للمحل على هاي الارقام، والكميه خير من الله. دسد يا ابو جلده، لا تونس بالريحه.